السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل حاجة في الوقت الحالي اللي احنا بنعيشه بفلوس، ما عدا حاجة واحدة فقط لا غير، اللي هي ايه؟ الاشتراك في قناة طبيب الأسرة. اتكلمنا كتير في القناة عن مواضيع تهم الأب والأم والجد والجدة. هنتكلم النهاردة عن موضوع في غاية الأهمية بالنسبة للأطفال. كل أم وكل أب يركزوا معايا كويس جدا، وكل ام تشير لصديقاتها اللي هي الامهات اللي هي في الاعمار اللي احنا هنتكلم عنها دلوقتي، من عمر شهرين لعمر 3 سنوات. هنتكلم في ايه النهارده؟ هنتكلم على تاخر النمو او تاخر التطور بالنسبه للطفل، اللي هو ايه؟ developmental delay، تاخر التطور بالنسبه للطفل. تأخر التطور ده يا جماعة طبعا بيكون ناتج عن مجموعة من العوامل، هنقول منها على سبيل المثال طبعا وليس الحصر. هنقول زي الوراثة ليها دور، لو في مشاكل أثناء الحمل والولادة بالنسبة للأم ليها دور. وأحيانا كتير بيكون ملهاش سبب معين، يعني ممكن يكون الطفل كده وإنما الأب والأم كويسين والجدود والأعمام والحاجات دي كلها كويسين، ما يكونش ليها أي سبب معين. انما الام الذكيه لو لاحظت اي تاخر في الجدول اللي احنا هنتكلم عنه دلوقتي بالنسبه لطفلها في عمليه التطور بتاعه، لازم على طول تبادر بالذهاب الى طبيب الاطفال الخاص بيها، او حتى تكتب لي في الكومنتات في التعليق، وان شاء الله افيدها باذن الله لو حبت يعني. التدخل المبكر طبعا لو اتأخرت أي مرحلة من المراحل اللي احنا هنقولها دلوقتي، تأخرت عن الموعد بتاعها مثلا بفترة مش أقل من 20 أو 30%، يعني حاجة بيعملها مثلا في سن شهرين لحد 4 شهور، لو ما عملهاش مثلا ولا حاجة لحد الشهر السادس، يبقى احنا قلنا حوالي 30% أهو. لازم على طول ما تسكتش، ولازم تبادر على طول بالكشف عليه، لأن الاكتشاف المبكر بيحل مشاكل كتير جدا. دلوقتي هتكلم على موضوع البداية اللي هو اللغة والكلام. لازم الأول نعرف لغة الطفل بتبدأ إمتى. لغة الطفل بتبدأ إمتى؟ من الشهر الثاني للشهر الرابع. نركز مع بعض بقى، من الشهر الثاني للشهر الرابع هيبدأ الطفل بتاعي في السوشيال سمايل، اللي هي الابتسامة اللطيفة الجميلة بتاعته اللي هو إيه؟ بيبتسمها. من الشهر السادس هيبدأ الطفل في الثرثرة، يبدأ كده ايه؟ حاجات من بقه كده مش واضحة، يعني ايه؟ كلام مش واضح المعامل، اللي هو بيناغي يعني، او بيلاغي زي ما بيقولوا كده وخلاص. انا طبعا علمت طفلي عند سن 12 شهر، علمته حاجات، يعني ايه؟ دي كورة، دي لعبة معينة ليها اسم، اخته مثلا ليها اسم، ايه الحاجات دي كلها، اخوه، الحاجات دي كلها. فبدأ ايه؟ اعلمه. انا لما اجي اقول له مثلا فين فلان اللي هو اخوه مثلا، فين اشرف، فين يوسف، فين مريم، هو يبص عليهم. يبقى انا ربط الكلمات بشكل صحيح. قلت له فين، بص عليه. فين مريم، بص على مريم. فين يوسف، بص على يوسف. يبقى ده بيبدأ في ربط الكلمات. انا طبعا بقول الاسمين دول عشان اسماء اولادي يعني. فبيبدأ ربط الكلمات بشكل ايه؟ بشكل صحيح. تمام. ده في سن كام يا دكتور محمد؟ في سن 12 شهر. طيب، عند عمر 15 شهر بيكون عنده حوالي ذخيرة بقى، كون ذخيرة من الكلمات، بنكون من حوالي 4 5 6 كلمات كده اتكونت عنده في العقل بتاعه، الكمبيوتر بتاعه البشري. ذخيرة عنده يعني في العقل البشري. في عمر 18 شهر برضو بالتلقين، انا بعلم طفلي، ما بسيبوش كده مش هو هيعرف لوحده، لا، انا دوري كأم وكأب، وأم طبعا اكتر لان هي مرتبطة بطفلها اكتر في المرحلة العمرية دي. فهي بتعلمه، تبدأ تقول له دي مناخير، دي ودن، ده بق، ده شعر، ده ايد، ده كذا. بتبدأ تعلمه الحاجات دي كلها. فبيبدأ يعرف أجزاء الجسم الأساسية عند سن مثلا 18 شهر، ويبدأ يشاور عليها وممكن يسميها كمان. يعني مثلا دي إيه؟ يقول لك أنف مثلا أو مناخير أو كده، يقولها كمقطع بقى، يقولها سليمة 70 80% منها يقولها صح، أو إيه؟ أو يروح يعني مجتهد كده في حاجات هو من عنده مثلا يألفها كده ولا حاجة يعني. إنما يكون عارف أجزاء الجسم الرئيسية عند سن 18 شهر اللي أنا إيه؟ علمتها له.
اللي انا علمتها له. مفيش حد بيتعلم لوحده، لازم كله بالتعليم. في سن سنتين 24 شهر ممكن ان هو يتكلم، ممكن ان هو يتكلم وبيقول جملة مكونة من كلمتين. يعني انا عاوز، انا اشرب، انا اكل، كده يعني مكونة من من كلمتين. وبيكون عنده ذخيرة برضه، بس اكتر بقى من الكلمات، يعني لانه شايف الناس حواليه كلها بتتكلم، فبيكون كون ذخيرة عنده في الكلمات. ممكن من حوالي ل 40 ل 50 كلمة بتكون اتكونت عنده. ده في سن كام؟ في سن شهرين. في سن 3 سنوات بيقول جملة بقى، يعني ممكن ان هو يقول جملة، بس جملة بسيطة، يعني ما تكونش جملة طويلة، لان لو جملة طولت معاه ممكن ان هو يقول اول 3 كلمات او 4 كلمات منها مظبوطة، والباقي يبقى مش مظبوط. يبقى انا عرفت الجدول بتاعي بالنسبه للتطور في اللغه بتاعته والكلام في المراحل العمريه لحد عمر 3 سنوات. طيب، يبقى بعد الجدول ده اما انا عرفته كأم او عرفته كأب، لو طفلي ما بيقولش الكلمات المتوقعه منه في السن ده، يبقى عنده تاخر في الكلام، هسكت؟ لا، على طول بروح مستشيره طبيبه المعالج. ده اللي اسمه تأخر الكلام. أما تأخر اللغة بقى ده حاجة تانية، يعني في فرق ما بين تأخر الكلام وتأخر اللغة. اللغة لو الطفل مش يعني بيجد، يعني واجد صعوبة في فهم اللي الناس بتقول ايه، مش قادر يفهم الناس اللي حواليه دي بتقول ايه. فدي طبعا بتكون عنده مشكلة غالبا في السمع، ان هو مش قادر يترجم الكلمات اللي هي او الاحاديث اللي هي حواليه، دايره في المجتمع حواليه او في المحيط اللي هو حواليه، مش قادر يترجمه، مش قادر يفهمه. فعلى طول بشعر بكده كأم، وبلاقي طفلي يعني زي ما بيقولوا كده في وادي تاني، يعني احنا بنتكلم في موضوع وهو في وادي تاني، يبقى عنده مشكله على طول في في السمع. دي المرحلة الأساسية بالنسبة لموضوع اللغة والكلام. المفروض إن أنا كأم ما اسكتش عنها على طول، ما اسكتش عنها خالص، وزي ما قلت لكم في الأول إن أنا لو لقيت تأخر على طول بستشير طبيبه المعالج، أو بتكتبي لي زي ما قلت لحضرتك في التعليقات على المشكلة، وإن شاء الله ليها ليها حل. بعد كده إن شاء الله هنتكلم على المهارات بتاعته الحركية، وهنتكلم على النمو المعرفي بتاعه، وهنتكلم على الرؤية بالنسبة للطفل، لأن الحاجات دي في غاية الأهمية. أشكركم وإلى اللقاء في فيديو آخر. دمتم بكل خير، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.